عسلامة ومرحبا، رجعنا لكم اليوم فيديو جديد حول القصة اللي فيه باش نزيدو نفسروا أكثر أهميتها في النمو السليم للطفل وكيفاش تساهم في تطوير قدراته ومهاراته. دونك نعرفوا اللي أول شخص يقدم الإحاطة النفسية للصغير هو الأم، وأول كونتونونس تجي من عند الأم. أما زاد القصة ولا الحكاية ولا الخرافة عندها تأثير كبير على الجانب النفسي والعاطفي للصغير، الصغير اللي مازال يطور في جهازه النفسي ولا لاباري بسيشيك نتاعو. دونك لهنايا القصة باللورغانيزاسيون نتاعها، ستركتور نتاعها، ترتيب أحداثها، تنظيمها، هيكلتها، هيك الكل يمثل اون كونتونونت اكسترن كي فا تيتر انتيريوريزي باش تكون هكاك عند الصغير اون كونتونونت انترن، ولا بلي نجمو نعبرو عليه بالعربية احتواء نفسي داخلي، وهكاك تتكون عند الصغير اون انفلوب بسيشيك ستابل. ولهنا كل ما كانت القصة منظمة أكثر، بيان ستركتوري و بيان أورغانيزي، هذا باش ينعكس على الجانب النفسي للصغير وعلى الانفلوب بسيشيك نتاعو باش يخليها تكون هي بدورها بلوز أورغانيزي اي بلوز ستركتوري، وهذا ما يساهم في تطوير عديد المهارات عنده، منهم الجهاز الدفاع النفسي ولا لا ديفانس، الميتريز دو سوا، لا كونفيونس ان سوا، زادا يمكنوا من انه يتحكم في صراعاته، الصراعات الداخليه الخاصه به وخاصه بنفسيته، ولا صراعات خارجيه يشهدهم في القصه ولا في غير القصه. دونك لهنايك القصة هي وسيلة إحاطة نفسية تخلق فضاء إحاطة نفسية للصغير في يحس بروحه سيكوريزي، يحس بالأمان وبالراحة وبالطمأنينة، هكاكا هذاك يخليه يطور من مهاراته وقدراته ويخلق له ثقة في النفس تخليه يطور من مهاراته، ولهنايك يولي عنده لو سنتيمون دو بليزير والرضا والاقتناع وشعور الفرحة زادا. وهكاك القصة تولي ان اسباس تخلق له اسباس وتكون هي وسيلة إحاطة نفسية، تخلق له اسباس ينجم يعبر فيه ويتخلص من العديد الضغوطات اللي يعيشهم، وهكاك يخلق عنده توازن نفسي. القصة، الحكاية ولا الخرافة تعتبر من العوامل الخارجية اللي تساهم في النمو السليم للطفل، وبالتحديد في بناء ذاتيته ولا لا سوبجيكتيفيتي. دونك لهنايا صغير باش تكون عنده اون اكسبيريونس سوبجيكتيف ولا تجربه ذاتيه، تجربه خاصه به مع الحكايه اللي باش تمكنه من انه يبني في مخيلته صور للشخصيات ولا لي زوبجي اللي باش يسمعهم في القصه ولا باش يراهم. دونك هذايا يتطلب في انه يكون عنده اكثر تفاصيل على الشخصيه ولا لوبجي، وهذايا ما يتمكن انه يوصله الا بالانتراكسيون وبالتواصل ولا بالتحاور مع الشخص اللي باش يسرد عليه القصة، هكاكا يتمكن من انه ياخو اكثر تفاصيل. دونك لهنايا النقاش هذايا ولا التحاور هذايا باش يكون تحاور بناء. على هذاك ماذا بينا وقت اللي نحكيو حكايه ولا نخرفوا خرافه للصغير ولا نقراو قصه نخليو مجال للتواصل هذايا، وماذا بينا نختاروا قصه تكون اون اديكواسيون مع عمره ومع مكتسباته باش تكون قصه بناءه، قصه تطور من مهاراته وقدراته. سينو اذا كان ما نعطيوش اكثر تفاصيل ما تكونش اون اديكواسيون مع عمره باش تكون لهنيك عنده باش تكون الصور في ذهنه انكومبليت فلو وماهيش كامله، وهكا القصه باش تكون في عوض ما تكون une source d'amélioration ولا de progression باش تكون لهنيك une source de souffrance لي. دونك من المستحسن نختاروا قصة تتماشى مع عمر ومع مكتسباته ونخليه له مجال انه يتناقش ويسأل ونجاوبوه. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد على القصة. اليوم باش نحكيو على القصة وتنمية الجانب الحسي عند الطفل. القصة سواء لوكيتور انترلوكيتور يكون الطفل يكون في شكل ريسبتيف او انتراكتيف، القصة بمختلف التموضعات نتاعها وتنمية الجانب الحسي. اول حاجة باش نحكيو عليها اللي هي تنمية الجانب الحسي السمعي عند الطفل. في الموضوع هذايا او في الجانب الحسي السمعي باش نحكيو على التركيز السمعي، التركيز والانتباه السمعي. انه الطفل كي نحكيو له القصه انه يحاول يركز وينتبه ويشوف الاحداث المتتاليه وغيرها، معناتها انه يكون مركز سمعيا. ولهنا دور الباث اللي باش يقدم القصه انه يحاول يشوق، انه يجلب الانتباه، وانه الطفل يحاول مركز اكثر ما يمكن. ولهنا نشتغل زاد على اعاده بناء القصه، انه بعد ما نحكيو القصه للطفل انه يحاول يبنيها هو ويحاول يعطي التصور بتاعه ونشوفه اسكو مركز والا لا
لا، اسكو منتبه ولا لا، اسكو مرتب الاحداث على المستوى الذهني ولا لا، اسكو وصلت له المعلومه ولا لا. هذايا على مستوى الاشتغال على التركيز السمعي. فما جانب اخر على مستوى الجانب السمعي اللي هي الموسيقى المرافقه، ومهمه برشا انه الموسيقى تعاون في القصه بالكدا انه نحطوا موسيقى هادئه وقت تكون الاحداث هادئه، انه تكون التوناليتي نتاعها عاليه شويه سولون الاحداث الموجوده في القصه، وقت اللي فما بروز لشخصيه معينه انه نمهدوا لها من خلال الموسيقى، ولهنا يعاون بالكدا على مستوى التركيز والايقاظ الحسي عند الطفل. فما جانب اخر انه باش نربطوا الجانب الحسي بالكوتي ايموشنال، بالجانب الايموسيون وغيرها، معناتها انه تكون كل شخصيه عندها لي زيموسيون نتاعها، وانه كي نقراو القصه للطفل او هو يقراها انه يعطيها لي زيموسيون نتاع كل شخصيه، وانه يعطيها الطابع نتاعها والتوناليتي سونور نتاعها، انه الصوت يكون رقيق او صوت غليظ، او يكون الشخصيه تكون شريره عندها التوناليتي سونور نتاعها، يلزم يميز الطفل الصوت هذاك، وانه يتبناه اذا يعاود يبنيها القصه او في محاكاه، لانه فما جانب كبير برشا اللي هي ليميتاسيون عند الطفل، انه القصه كي تحكيها له او حاجه انه يسعى انه زاد هو باش يكون باث، وانه يقدم الطرح نتاعو القصه، انه يتبنى الجانب هذاك نتاع ريبريزونطاسيون مونتال الشخصيه، ما تكونش فيزيك كهو، تكون ريبريزونطاسيون مونتال فيزيك وسونار، وعندها التوناليتي نتاعها وعندها الصوت نتاعها وغيرها. هذا على المستوى السمعي. فما زاد الكتب بالسونار اللي هي القصص اللي فيها الموسيقى، وتعاون برشا الاطفال اللي عندهم صعوبات حسيه او اضطرابات حسيه، من بينهم زاد فما الاطفال التوحد، انه تكون القصه مرفوقه ب دي توناليتي سونار وفيها دي بوتون وغيرها، واللي هي ترمز للقصه، انه فما في القصه فما حيوان معين، انه فما الصوت نتاعو، انه فما شخصيه معينه، انه فما الصوت نتاعها، لي زوبجي الالات الموسيقيه وغيرها، يعني اللي معتمده في القصه نلقاوها زاده موجوده مرافقه للكتاب. وهذا يعاون برشا على مستوى التمييز السمعي عند الطفل، التركيز السمعي عند الطفل، الانتباه وغيرها، يعني هذا على المستوى الحسي السمعي. حكينا عن لي ليفر سونار، فما لي ليفر تكتيل، ولهنا باش ندخلوا في الجانب تنميه المهارات الحسيه اللمسيه عند الطفل. انه القصه فما القصص المصوره اللي فيها مثلا الحيوانات نلقاو الشعر نتاعهم او الريش نتاعهم وغيرها، لهنا انه الطفل يشوف القصه، يشوف الحيوان، يشوف الجماد ويمسه ويكتشفه بالملمس نتاعو، مش كان بالجانب البصري او السمعي فقط، انما بالجانب اللمسي. وفما جانب اخر انه كي نحكيو قصه للطفل، قصه بار اكزومبل على طفل مشى للبحر او غيرها، انه يعيش التجربه هذيك، الفيكيو هذاك، من خلال انه يمشي للبحر ويمس رمل بيديه وسقيه ويلعب. ونجم نستغلوها على مستوى التمهيد، مثلا لزياره مكان ما، انه خاصه الاطفال التوحد اللي عندهم صعوبات على مستوى انه نغيروا الفضاء او غيرها، انه نمهدوا له من خلال القصه، نحكي له مثلا على الطفل زار الحديقه او زار حديقه الحيوان او زار البحر او غيرها، ونحكي له على المكونات الموجوده يعني في المكان هذاك، ومن بعد نهزوا المكان هذاك يزوروا يكتشفوا، هي اعاده اكتشاف من خلال الملمس. اكتشفوا سمعيا، تو باش يكتشفوا من خلال الملمس، يمس الاشجار، يمس الحشيش، النوار وغيرها، يعني من المكونات الفضاء اللي اسمع عليهم من خلال القصه اللي سردناها له وحكيناها له. هذا على المستوى اللمسي، وعديد التجارب على المستوى اللمسي. تو باش نمروا الى الجانب تنميه المهارات الحسيه البصريه، ولهنا نحكيو على الاطفال اللي وصلوا لمرحله التمدرس، انه يحاول يقرا القصه، انه يركز فانه استر هو موجود، تتالي الاحداث وغيرها، يعني انه يركز بصريا في انه صفحه. نجم نسالوهم بعد اذا القصه قصيره تكون فيها 3 صفحات او 4 أو 5 صفحات، انه نسالوه الطفل نقول له فين صفحه تقريبا الحدث هذاك، وين قريته، في انهي صفحه، في انهي جمله موجود انه البطل فاز في الاخر، ولا في انهي استر البطل اكتشف الكنز او غيرها، يعني ولهنا التركيز البصري مهم برشا. فما حاجة أخرى موجودة على مستوى التركيز البصري، إنه بعض القصص تكون مرفوقة بصورة، وهذا مهم برشا، إنه نخليو الطفل يكتشف
الصورة الموجودة هذيك، يشوف المكونات نتاعها بصريا، ينتبه للشخصية الموجودة في الصورة، المكان وغيرها. ومن بعد كي يقرأ القصة يعمل الكومباريزون ما بين اللي شافه في الصورة واللي شافه في النص، ولهنا تصير الكومبينيزون والكومباريزون والاناليز، اسكو الصورة معبرة عن الموجود في القصة ولا لا. ونجمو زادا نشتغلوا انه يقرأ القصة ويعاود إعادة صياغة من خلال الرسم، ولهنا انه باش نشوفوا مكونات اللي قراه من خلال الرسمة، ونشوفوا اسكو بصريا انتبه للأحداث الكل، اسكو بصريا عبر عن الأحداث الموجودة في القصة، وشنو تصور هو للقصة اللي قراها. وهذا مهم برشا برشا، انه مش كان نقدموا للطفل انما ناخذوا من الطفل تصور نتاعو للقصة هذه اللي قراها، ريبريزونتاسيون لي فانتازم نتاعو، يحاول يخرجهم من خلال الرسم اللي يعبر على القصة. عديد التجارب على مستوى تنمية المهارات الحسية عند الطفل، ذكرنا منها قبيلك الجانب السمعي، الجانب اللمسي، الجانب البصري، نجم نحكي على الجانب الشمي أو التذوق أو غيرها من الحواس. وعديد التجارب باش نعطي 2 اكزامبل أو 3 معناتها ونمر. مثلا نحكيو القصة على فصل الربيع، ونحكيو على غلال فصل الربيع. نجم الطفل نعطيوه مجموعة من الغلال يحاول يشمهم، يشم الريحة متاعهم، البرقدان، البنان وغيرها من روائح، ويحاول يميز شميا أنا اللي شافها في القصة، أنا اللي شم ريحتها في القصة، اللي حكينا عليها في القصة، أنا الغلة هذيك. كيف على مستوى التذوق، أنه مثلا يكون البطل مشى البستان وكلا مجموعة من الغلال، أنه نذوقوه مجموعة من الغلال ونقولوا أنا البطل كلا منهم أنا. ولهنا التركيز على مستوى البصري والتركيز على مستوى الكومبينيزون، كل ما هو تذوق، كل ما هو يعناتها ريبريزونتاسيون مونتال اون جينيرال للقصة يعناتها، وتصور الطفل، وكل ما هو جمع للمعلومات. انه فما جانب اسمه التكامل الحسي، اللي هو انه جميع الحواس تشتغل من اجل ترسيخ المعلومة عند الطفل. هذا الفيديو تاعنا القصير اليوم على القصة وتنمية المهارات الحسية، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله.